يا أخي في الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله، كيف حالك؟ الحمد لله بالخير وعافية ببركة دعائك. ماذا تعمل يا أخي؟ أريد أن أصنع فيديو لأدريب اللغة العربية. نعم تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد حسني مبارك. كيف حالك الآن؟ الحمد لله أنا بالخير ببركة دعائك. من أين أنت؟ أنا جئت من cilacap Dewa Busto. ما شاء الله، بارك الله عليكم. ماذا تعمل أنا هنا؟ أتعلم اللغة العربية في هذه الدورة، يعني في دورة أناكسو التي وقعت بباري جوا شرقية. ما شاء الله. من أين تعرف هذه الدورة يا أخي؟ عرفت هذه الدورة من موقع انترنت يعني www.kursusarabdipari.com. أيوة ما شاء الله. ثم منذ متى تتعلم اللغة العربية في هذه الدورة الأقصى؟ أنا أتعلم اللغة العربية في دورة أناكسو منذ الشهر الماضية، بالضبط شهر فبراير. ما شاء الله ما شاء الله. ثم ماذا تحصل منذ ما تعلمت في هذه الدورة الأقصى؟ الله كثيرا جدا يا أخي، منه أصدقاء كثيرة وعلوم كثيرة وخبرة كثيرة عن اللغة العربية، وأساتذة هنا يعني في دورة أناكسو ماهر وذكي جدا عن اللغة العربية، وحصلت على تقدير ممتاز في علوم المحادثة وقواعدها. نعم ما شاء الله. أيوة. لماذا تعلمت اللغة العربية هنا؟ لأن طريقة هنا يعني في دورة أناكسو بسهولة وبسيطة، وأنا أفهم اللغة العربية كثيرا منذ ما تعلمت اللغة العربية هنا. ما شاء الله. شكرا لك على وقتك وإحسانك. نعم. مع السلامة. إلى اللقاء. إلى اللقاء.